السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. فيديو النهاردة هو رقم 3 من تجهيزات العيد، والفيديو هو ترتيب المطبخ خطوة بخطوة. المطبخ نفسه رصه في أفكار تنفع للعرايس أو للناس اللي لسه مثلا عروسة جديدة وبتبدأ ان هي ترتب مطبخها تاني. طبعا خطوة أساسية إن احنا نمسح المطبخ كويس، الخشب نفسه، وبعد كده نفرش مفرش. والحوامل دي بنستخدمها لو احنا عاوزين نظهر أطباق أو نخليها مرصوصة زي النيش. تمام. هنا هنرص مع بعض الأركوبايركس. أنا من الناس اللي ما عملتش نيش، وحاجات النيش أنا حطاها في المطبخ وبستخدمها استخدام يومي عادي جدا. اول حاجة حطيت الطبق الكبير من ورا كخلفية ليه، وبعد كده حطيت الطقم العصير، وبعد كده الكوبايات الصغيرة علشان ما ياخدش مساحات كبيرة ونفس الوقت الشكل كويس ومناسب جدا. بعد كده الرف اللي فوقيه نضفت الخشب وفرشت مفرش صغير، وبعد كده رصيت الاطباق من الكبير للصغير، وحاولت ان انا اندمج الالوان كده، والبولات حطيتها من على الجنب، وكده حطينا الطقم كله في رف واحد في ضرفة واحدة، وشكلها حلو جدا مرصوص، وكل حاجة تعرفي تسحبيها بسهولة جدا. تاني ضرفة معانا هي مساحتها واسعة كبيرة، فهحط فيها الصيني. كالعادة بقى ان احنا بننضف الاول، ولو في مفرش بيتفرش. هنا بقى حطيت الحاجات اللي بنستخدمها في الصيني تحت، والحاجات التانية فوق. تمام. الاول برص الاطباق على اساس الاحجام بتاعتها. هنا خليت الطبقين كده من فوق كخلفية، والاطباق الكبيرة من النص، والصغيرين من الجناب قسمتهم. وحطيت كمان طقم الكوبايات، واحد كبير مع واحد صغير. وده كده شكله رصة سهلة وسريعة ومرتبة جدا. من فوق برضو هنعمل نفس الخطوات، بس بدل الاطباق بحط باقي الحاجات اللي هي السلطانية والحاجات دي. تمام. طبعا انتوا عارفين ان في فيديو قديم قلت لكم ان انا شايله النص الصيني تحت السرير علشان خاطر ما يكونش تقيل على المطبخ والمساحه بتبقى زحمه. بس دي كده رصه سهله وسريعه جدا، وشكلها هاديه وشيك، وكل حاجه ظاهره قدامك، وكمان ينفع الرصه دي في النيش. تالت ضرفة معانا، وهي كده هحط فيها الكاسات وطقم الخشاف. الحاجات دي بتستخدم كل فترة، فانا عادي ان انا ارصها كده. تمام. حطيت طقم الخشاف جوه بعض والكاسات حواليها. الكاسات دي انا ما استخدمتهاش ولا مرة. وبعد كده تحت حطيت طقم العصير ده 3 كوبايات من الجنب و3 الجنب التاني، وزي ما انتوا شايفين كده. علشان ما ياخدش مساحة، وكده سهل ومرتب وشكله حلو جدا. والكوباية دي كانت عندي حاططها كده كديكور. بصوا هنا الكوبايات الملونة دي انا ضفتها من مكان تاني علشان اوفر مساحة معايا. تمام. وبعد كده حطيت كوبايات كده عصير، يعني كل الكوبايات دي ما كانتش موجودة هنا، كان موجود بس اللي هو اللي فيه علامة ذهبي ده. انا رصيتهم بالطريقة دي علشان يشيل اكتر واوفر مساحة لمكان تاني، لاني كنت عاوزة اشيل حاجات من على الرخام عاوزاها فاضية. وهنا كده رصيت الكاسات. تمام. واحدة عكس واحدة على الجناب. وحاولت ان انا احط لون تاني مختلف في النص، وكنت حطاه بالشكل النايم ده في الاول، حسيت ان هو مش هيشيل معايا في المساحة، فحطيت برضو واحدة عكس واحدة، وكان شكلها حلو برضو مش وحش. وحطيت كده الكوبايات الباقية في النص. هنا تحت برضو رصيت الكوبايات كده، الطقم اللي على الجنب. طبعا الكوبايات اللي ناقصة قدامكم دي حاجات اتكسرت مش موجودة. تمام. وحطيت الجزء الكوبايات الصغيرة من فوق بشكل مايل كده علشان يدي منظر معايا. وده كده طقم قهوة. حطيت كده الاطباق وطبق عادي ومحطوط فيه الكوباية كأنه هيتقدم، وحطيت كده فازة كده في النص. بس ترتيب سهل جدا وبسيط وشكله حلو وشيك، والترتيبات دي تنفع للنيش كمان. وبعد كده الضرفة دي ممكن تشوفوا ان هي اكتر ضرفة مكركبة، وهي فعلا لان هي شايلة حاجات كتير جدا. بس هي مش مكركبة ولا حاجة. هو بس نظام المطبخ ما كانش احسن حاجة، وكمان مش عارفة ان انا استخدمه كويس. فانا حطيت فيه اول حاجة الحلال الالومنيوم. كانت محطوطة فوق المطبخ من فوق، والحاجات اللي انا ما كنتش بستخدمها فما حبيتهاش ان هي تكون موجودة هناك. تمام. وكمان حطيت فيها
الحاجات كلها اللي انا مش بستخدمها، شلت جزء كبير جدا من البلاستيكات وحاجات الرفايع دي تحت السرير، وانتوا شفتوها في فيديو قبل كده. بدأت إن أنا أرص الحاجات دي، فخليت الحاجات اللي مش بتستخدم من جوه والحاجات اللي بتستخدم من بره، بحيث إن أنا أعرف إن أنا أستخدم المساحة بتاعتها. بعد كده الرف ده هو أهم رف عندي في المطبخ، لأن أنا حرفيا بستخدمه كتير جدا. أول حاجة رصيت الصواني والغطا، الطواجن من ورا والطواجن قدامها والصواني المستطيل بالجنب، وحطيت باقي الصواني بالجنب كده زي ما هتشوفوا. الطقم التشيز كيك والطقم البسبوسة وطقم الصواني الألمونيا، هما كده ظاهرين قدامي وبستخدمهم بسهولة، بيرجعوا تاني مكانهم. هنا بقى رصيت الطقم البايركس كامل بالطريقة دي، حطيت المستطيل من ورا وبعد كده المربع، وبعد كده حطيت فيها الحلة والبيضاوي حطيتهم قدام بعض كده، وبعد كده الجريل والصينية بتاع الطقم الجرانيت والطاسات والحاجات دي انا بشكل فيها الاكل، وطقم التلاجة. بعد كده الإدراج، وهنا حطيت حاجات الخزين كلها، ودي كانت من الحاجات الحلوة اللي أنا عملتها، لأن الأول كنت مفضية ضرفة كاملة للخزين. بس كده أحسن وبتشيل معايا طلبات شهر كامل على قد بيتي عادي. التاني ده حطيت فيها الحاجات اللي احنا مش بنستخدمها او بستخدمها كل فترة، زي طقم التوزيع السيليكون، انا الجزء اللي انا بستخدمه مطلعاه كده، والسكاكين والمفارش البايركس والحاجات دي. كل الحاجات اللي هنا انا بستخدمها على فترات مش بشكل يومي. وهنا كده حطيت بقى رصيت المعالق والشوك والسكاكين والمقاور وال والهراسة هراسة البطاطس وفرش التنظيف والحاجات يعني اللي انا بستخدمها بشكل يومي، خليتها كده من فوق قدامي. طبعا الادراج انا لسه عاوزة اشوف منظمات واشيل منها حاجات علشان اوفر مساحة. بس يعني مع الوقت هو كده مش مؤثرة عليا في الاستخدام، بستخدمها عادي، قدام ممكن نعمل كده. الجزء ده اللي هو تحت الحوض، الضرفة دي حاطة فيها الأنبوبة بس، وهنا كده حاطة الحلة الكبيرة من الجرانيت، وحاطة فيها المصافي واللبانات والحاجات دي، ومن تحت حاطة الحلال الاستانلس. دول انا بستخدمهم برضو يوميا بشكل يومي في الاكل، ما بستخدمش غيرهم. والضرفة اللي تحت الحوض على طول انا حطيت فيها كل المنظفات وكل الحاجات اللي تبع المسحوق والصابون وحاجات التنظيف والارضيات والكلام ده. بص برضو الجزء ده انا كده حاطه فيه كل الكوبايات وحطاها جوه بعض علشان خاطر المساحات، وتحت كده حطيت طقم الكنك والكوبايات اللي احنا بنشرب فيها برضو بشكل يومي، لكن اللي فوق انا مش بستخدمهم. وهنا كده صفاية حاطة فيها طقم السمك والميلامين والكوبايات اللي احنا بنستخدمها والمجات اللي بنستخدمها يوميا. رصتهم عادي ما فيهاش اي حاجة. اخر جزء معانا هو ما كانش كده خالص، ولكن انا حطيت كده مع بعض علشان خاطر اوفر مساحة للتوابل، ولكن كان حجمها اكبر فما استخدمتهاش. المضرب البيض والخلاط، وتحت الخلاط وطقم ده قهوة كان عندي، والبراد، وحطيت فيه كده طقم لبانة برضو فوقيه بس ما كانش متصور. بعد كده جبت ملمع الخشب، بدأت ان انا امسح المطبخ كله من بره والمعه كويس جدا. بس ده كده كان رص المطبخ، في حاجات تنفع للعرايس وفي حاجات تنفع للناس اللي بتحب البيت بتاعها مرتب كده وظاهر. بس لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك للقناة. ده كده كان الجزء الاول، لسه الجزء التاني هنكمله مع بعض في فيديو تاني. بس لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك للقناة وفعلوا زر الجرس، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.